بعد يا اللي فقدت أم زينب سلام الله عليها، وهذه أيام زينب، غربة زينب، وحشة زينب، لا عباس لا حسين لا علي الأكبر، جن الليل على زينب وأخوات زينب. يوصف الشاعر يقول توجهت إلى الزهراء سلام الله عليها كأني بها تقول يما يا أخي يا يما، صرت منبع مدامعه يماه يماه يماه، ايش حالات الاهل وقت الليل يماه يا يماه يماه، اللي يطيح بضيج غير يصيح يما يما، صحت وين قطعت الصوت بي. توجهت الى امير المؤمنين سلام الله عليه، تقول له ابويا علي تعال شوف الصار بي يا ابويا، تقول له ابويا وينك ما تجي تشوف المصاب، دنيا ليل وياه ويرحم حالي يا ابويا، ابويا وين ياك وين ابويا وينك ما تجي تشوف المصاب، دنيا ليل وياه يرحم حالي، انت ابو الايتام حق اعتب عليك، لا تخلي ايتامك بلا والي. ويلاه يأتي النداء من امير المؤمنين سلام الله عليه، يقول لا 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 يا زينب لا تخافين، انا ابوك حاضر بكل الشدة تلقيني، يا بالغوث يا علي قبل لا ينخان افزع للغريب، شلون اعوفك وانت اللي تفزعين يا ابويا. تقول له ابويا تدري صار بيا يا ابويا، تقول له على ابويا على ابويا على ابويا، الدهر يوجع صوابه، لا خله لولا قرابه يا ابويا. زينب وين اهليك وين القرابه؟ ابويا ولا قرابه ولا قرابه، كل اخوته مطرحه فوق الترابه يا ابويا. تقول على وياي على وياي على وياي، عليت وحزن بجفاكم على وياي، ومو على روحك الخوف. اسمع يا موالي، زينب ايش كانت تتمنى يا ويا، تقول على وياي على وياي، كنت بغربة اتمنى على وياي، ويشوف الصار بينا انا ورقية، ويشوف الصار بينا يا انا ورقية، إنا لله. جاء الحسن سلام الله عليه رمى بنفسه على نعش الزهراء، أماه كلميني بحق جد رسول الله، يوصفها الشاعر يقول راحت من اللطم والنوح صاير يا علي يا ابويا، اللطم والنوح صاير راحت من وبعد بالدار نشتم ريحة من يا يمه،
راحت أمنا الحسن ينده يا زينب يا زينب يا زينب. راحت أمنا تعايا وياي خلنا نصب عزيز. أم الحسين سلام الله عليه، الله يحفظ أمهاتكم ويرحم الأمهات. شايف إن الطبل البيت والصيح يمه وما حد يرد عليك، أمك ما موجودة. الحسين يدخل إلى الدار ما يلقى الزغراء، يقلها يما يما يا لو جعليك ليل نهار يا يما، لو جعليك ليل نهار يما يا لذكرك بقلب دايا. يما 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 أطبل البيت أصيح بصايات يما، أطبل البيت أصيح بصوت يما ياي ولا واحد يرد جواب لي. ويلاه أما زينب سلام الله عليها تقعد مرعوبة بنص الليل، ومن عادة الأمها تقعد بالليل ابنها اللي ما متغطي تغطيه، المريض تسهر وياه. زينب سلام الله عليها تغطي الحسنين وتخاطب الزهراء، تقول تجيني متعودة يا يمه تجيني لما انام وتغطيني يا يمه وتفارقيني شنه الجرى وتفارقيني. قلها يما وذكرناك يما فزينا بالليل وذكرناك يما دورناك رحنا المكانك دورناك. تدخل إلى غرفة الزهراء ما تلقى الزهراء، تقولها يما أنا الفزيت من نوم وجيتك وعلى فراشك يا يما ما لقيتك يا يما. وعلى فراشك يا يما ما لقيتك. هذا لسان حال أهل البيت. خلينا نذكر المرحومة ببعض الأبيات. أويلاه توصي أولادها تقول لهم يما ربيت وتعبت وسهرت الليالي وسويتكم زلم يا يما. توصي بسيم وفهد وسلام وعزيز وبهاد تقول لهم يما لا تنسوني اسمع أمك شي تريد منك، حتى أنتم آبائي سادتنا إخواني اسمعوا هذا الكلام. واصل أمواتك حتى الله يهيئ لك ناس هم تزورك. الميت خطية يظل باو على درب العديل عود يثوب له يقرأ له فاتحة. شو تقول المرحومة؟ تقول له بساي منكم كل شي اريد الولد يا يما. ايش تردين يا يما؟ قول يما بساي منكم كل شي اريد سيروا علي بليلة العيد يا يما. يما نريد اللي يرشد ماي نريد الولد يا ابني. آخ بعد شو تقول امك؟ تقول يا رباي ان عصاب القبر يا الولد يما النعاي صبي القبر يا الولد يا رباي وبقى شوف على دربك دو. يما صدق انا بالقبر السباوة على دربكم اقول اولادي يجون يزوروني لا يقطعون بيا. يما يا رباي يا بسيم يا فهد يا سلام يا عزيز يا بهاء يا يما.
يما يا تعبت عليك يا رباي، اريد تزور لو تبكي علي يا ابويا يا ابويا يا ابويا. يما لا تنسوني يما ذكروني يا ولد من تقعدون، ذكروني يا ولاد من تقعدون، وفرشوا لي فراش من تنامون يا يما، وفرشوا لي فراشي من تنامون، امكم ترانا موش تنسون يا يما. ولا اولاد ايش يقولون؟ الشاعر شاطر المالكي يواسيكم بهاي الابيات، يقولوا له يما انت شمعة البيت وطفى البيت يا يما، انطفت شمعتنا يما خلاف عينايا ما ياج، انطفت شمعتنا يا يما خلاف عيناياك، وبخلافك نحس اظلم ترى البيت يا يما. ما ياخ يما يمر ذكراك بيا بوقت الغروب، بوقت الغروب، وتنزل دمعتي لو تشلشل الليل يما لو تشلشل الليل يما ظلن بس الصور يا يما، اركض على الصور لو الك اشتاق يا ما يا انا لا يما لو الك اشتاق ما ياك، وعاتب عتب يهدم لي الحيل يما، واحضن صورتك واتعاتب وياك انا احضن صورتك واتعاتب ويا ما ياك، من صدان المكانك دمعة السيل يما. يما هنا قاعدين هنا ضحكين هنا سولفين، من صدان المكانك دمعة السيل يما يما تعاي فرقتك تلقى في الفرايا يما كاف الفراياك، ورك شوف عليك وجسمي ينحيل يما وين القاك من شوفك بعد يا يما، يما وين القاك يما واقعد وياك يما واقعد وياك، واشكي لك هموم تسابق الميل يما سويت بينا يا يما. يا يما غيابك عذبان وشل الاحوال وشل الاحوال، خلال البواكي وحسره والويل يا يما يا ويلا. تتذكر امك شلون تلول عليك لو ما تتذكر؟ واذا ما تتذكر انت هم متزوج وعندك اطفال وشايف الوالده شلون تلول يا دللو يا لويلة يا ابني دللو
يما عدوك علي لو ساكن تشول يا ابني. عاد اولاد المرحومه وكل واحد فاقد امه، وانا هم وياكم هم فاقد الوالده. شو نقول؟ نقول صوت امه علي ايش كثر، لا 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 يما معدله وما بيش. يما لولا إلك رد بعد للدايا يا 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 يما لولا لا لا أيس واقطع الظل يا يما أيس واقطع الظل يا يما. خليه يخاطبون المقبرة بهالأبيات فاقدين أخيهم. شو يقولون؟ يقولون يا مقبرة يا مقبرة اشتردين منه، ولك يا مقبرة اشتردين منه يا ولا واحد بعد ظل منهن يا يم. اندفن بيك اخونا يا اخونا الكل محنة، ومن النوب بترابك دفلنا يا يمه يا يمه. نوصي الطار شو هل يسمعنا يا على اخونا يا على امنا، نريد يسلمنا يا يما مشتاقين بالعباس كنا يا يما. أبيات الدعاء لا زينب ونسألكم الدعاء. فقدت الحسين العباس عندما جاءوا بالنياقة الهزل. تقول الروايات زينب رأت أحد النياق تبكي، قالت عم زين العابدين ما بال هذه الناقة تبكي؟ قال عم زينب هذه الناقة تبكي وتخاطب النياق الأخيار. يا معشر النياق رفقا ببنات الرسالة. عادنا زينب خاطب أبو فاضل وهي من على ظهر الناقة، تقول له مرانا على شمشامة الحادي. خوي عباس مروا بنا على الشماتة، على شمشامة الحاد مرانا وين أهل الشيم تفزع. مرانا مرة الطفل يضربها، مرة اللي يضرب سكينة ورقي، مرة اللي يضرب سكينة ورقي. عاد لو يموت إنسان كل أهله يحضرونه، يجون يقطرون الماء وراسلهم يديرونه، بس حسين ظل وحيد ما فزعوا يدفنونه. يا الله